السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي يقلب الليل والنهار ليكون عبرة لأولي الأبصار وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منهم شهداء والله لا يحب الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وبارك وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذرياته أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه الخالد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء شهيدا. صدق الله العظيم. أيها الإخوة، إن السلام سنة عظيمة من سنن الرسول صلى الله عليه وسلم، بل إنه من شعائر الإسلام، كما قال الله عز وجل: فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. هل أنتم تعلمون حينما خلق آدم وأذن له الرب تبارك وتعالى بلقاء الملائكة أمره بهذا السلام، كما جاء في الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خلق الله آدم على صورته، فلما خلقه قال: اذهب فسلم على أولئك النفر وهم نفر من الملائكة جلوس، فاستمع ما يجيبونك فإنها تحيتك وتحية ذريتك. فذهب فقال: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا معشر المسلمين، إن السلام هو دعاء أخي المسلم لأخيه المسلم بالسلامة والعافية وطلب الهداية والرشاد له في الدنيا والآخرة، وإنه سبب قوي وفعال مؤثر في إيجاد التحابب والتوادد فيما بين المسلمين، كما جاء في الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أو لا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. وكذلك يروي عن عبد الله بن سلام رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. وقد ورد في هذا الباب كثير من التأكيد، كما روي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا لقي أحدكم أخاه فليسلم عليه، فإن حال بينهما شجرة أو جدار ثم لقيه فليسلم عليه. أيها الزملاء، فينبغي للمسلم أن يبدأ بالسلام على من يلقاه، يعرفه أم لا يعرفه، صغيرا أم كبيرا، اتباعا لسنة نبينا عليه الصلاة والسلام، فإنه كان يبدأ بالسلام حتى على الصبيان الصغار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.